الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله، حياك الله وبياكم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله، صوتكم أحلى من العسل. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. أثلجت صدورنا. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. نعي التكبير. وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله، مزامير الجنة. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا
أحسنت وأجملت، بارك الله فيك، بارك الله فيك. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله. بارك الله، ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا أحسنت وأجملت، بارك الله في صوتك، حياك الله. الله الله الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم
بسم الله الرحمن الرحيم ألم نجعل له عينين الله ما شاء الله بارك الله ولسانا أحسنت وأجملت يا شيخ ما شاء الله وهديناه النجدين فلقتحم العقبة ما شاء الله
أحسنت وأجملت. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله بارك الله.